السلام عليكم. كما قلت درسنا اليوم عن الذرات والأيونات les atomes et les ions. أول ما سنبدأ به درسنا c'est qu'on va prendre un grain de ciel. سوف نأخذ حبة ملح مثلا ونقوم بملاحظتها بشكل مصغر، فنلاحظ أن هذه الحبة تتكون من عدة جزيئات، وهذه الجزيئات تتكون من ذرات. كما ترون هنا لدينا حبة الملح تتكون من جزيئات التي من كل جزيئة بها ذرتان اللي هما l'atome de sodium et l'atome de chlore. عندي هنا ذرة الصوديوم وذرة الكلور. عند ملاحظتنا للذرة فإننا نجد أن الذرة تتكون من كتلة تتواجد بمركزها سميناها النواة le noyau، ومن des particules, des très petites particules qui sont en mouvement autour du noyau. هاد les particules هادو سميناهم les électrons. donc هنايا عندنا هنايا le noyau. donc هنايا غادي نحفظوا اولا نحاولوا نشوفوا هاد لو موديل دو لاتوم او هاد نموذج الذره. كون vous voyez في الوسط لدينا الجزء الموجود بالوسط يسمى نواة الذره، اما تلك les électrons او تلك الدقائق الصغيره التي تدور حول النواة سميناها الالكترونات ou bien les électrons. Donc la structure de l'atome est constituée d'un noyau et des électrons qui tournent autour du noyau. أو بنية الذرة أو تتكون الذرة من نواة بالوسط أو بمركزها وإلكترونات تدور حول النواة. للتعرف على بعض نماذج للذرة هنا لدينا ما يسمى بنموذج بور أو le modèle de Bohr الذي يمثل الذرة على شكل نواة بالوسط وإلكترونات تدور حول النواة. هذا النموذج يمثل الذرة أو تشبه المجموعة الشمسية. يعني هناك مثلا في المجموعة الشمسية هناك الشمس بالوسط والكواكب تدور حول الشمس وفق مدارات مختلفة. كذلك بالنسبة للذرة فهي تتكون من نواة وإلكترونات تدور، كل إلكترون يدور حول الذرة حول النواة وفق مدار معين. ولدينا أيضا النموذج الثاني للذرة وهو عبارة عن نواة بالوسط وسحابة إلكترونية أو سحابة من الإلكترونات تدور حول النواة، وهذا هو النموذج الحديث والذي نتبعه لحد الآن. Donc on peut dire qu'un matériau est formé de plusieurs molécules et chaque molécule est formée de plusieurs atomes liés les uns aux autres. donc الجسم كل جسم يتكون من عدة جزيئات وكل جزيئات تتكون من عدة ذرات مرتبطة كل واحدة بالأخرى. Un atome est constitué d'un noyau et d'électrons en mouvement autour du noyau. يعني كل ذرة تتكون من نواة ومن إلكترونات تدور حول النواة. Les électrons forment un nuage électronique. إذن الإلكترونات تكون سحابة إلكترونية. Maintenant on va passer à l'activité B. donc لدينا هنا بعض القياسات و certaines mesures. par exemple هنايا عندنا le diamètre de l'atome. le diamètre de l'atome c'est presque 2,9 10 à la puissance moins 10 mètres, et le diamètre du noyau égale 2,1805 10 à la puissance moins 15 mètres. donc quand vous voyez هنايا كنلاحظوا أن نواة قطر النواة أصغر بكثير من قطر الذرة. هذا يعني أن هناك فراغ بين الإلكترونات والنواة.
ثم نمر إلى الكتلة لا ماس. لدينا كتلة الذرة لاتوم لا ماس دو لاتوم. باغ اكزومبل هنايا خدينا لاتوم دو Li يعني الليثيوم. La masse de l'atome de lithium c'est 1,15258 10 à la puissance moins 23 grammes. وكتلة نواتها تساوي comme vous voyez هنا 1,15257 في 10 أس ناقص 23 جرام. هنا إذا قمنا بمقارنة كتلة الذرة بكتلة النواة نفس الذرة نلاحظ أن الكتلتين تقريبا متقايستين، يعني أن كتلة الذرة تساوي تقريبا كتلة النواة. هذا يعني أن كتلة الإلكترونات صغيرة إلى très faible. La masse des électrons est très faible. ممكن نقول عليها أنها négligeable أو مهملة. دونك ما يمكننا استنتاجه من خلال هذا النشاط هو أن بعض المميزات للنواة. Le noyau est situé au centre de l'atome. أول حاجة أن le noyau كاينة في مركز الذرة. Le noyau porte des charges électriques positives. Donc هنايا بالنسبة لي charges اللي هضرنا على لي charges quand vous voyez هنا في هذا l'exemple هذا de l'atome de lithium quand vous voyez الداخل في le noyau عندنا des particules des microparticules اللي هما صغار بزاف كاين في le noyau كيحملوا لنا واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف. كون فوايي تمايا راحنا نوطيناها بلس، راحنا رمزنا لها بواحد لو بلس. الوغ في لو نوايو كاين عندنا واحد لي بارتيكول اللي هما بوزيتيف، هادو سميناهم لي بروتون. وعندنا اوتور دو نوايو عندنا هاد لي زيليكترون اللي هما شارجي نيجاتيفمون اولا عندهم شحنه سالبه. كاين عندنا داخل النواة عندنا واحد لي بارتيكول اخرين اللي هما ممثلين هنا بالازرق كون فو فوايي، هادو سميتهم لي نوترون. داكوغ. دونك هنايا اللي كيهمنا حنايا في الدرس ديالنا هو اننا نعرفوا ان داخل في النواة عندنا دي شارج بوزيتيف، عندنا شحن موجبه، والالكترونات تحمل شحن سالبه. الحاجه المهمه اللي عندنا هنا راه عندنا ليكزامبل ديال لاتوم دو ليثيوم. كون فو فوايي عندنا 3 ديال الشحن الموجبه في النواة، وعندنا 3 ديال لي زيليكترون كيتورن اوتور دو نوايو. في جميع الذرات سواء خدينا الهيدروجين، الهيليوم، الليثيوم، الكربون، الاكسجين، اي ذره خديناها كنلقاو عدد الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه ديالها كيساوي عدد الالكترونات اللي كيدوروا حول نواتها. alors هنايا ذره الليثيوم عندها 3 شارج بوزيتيف في لو نوايو، عندها اوسي 3 زيليكترون. Donc le noyau porte des charges électriques positives et le diamètre du noyau est plus petit que le diamètre de l'atome. La masse d'un atome est pratiquement égale à la masse de son noyau. C'est-à-dire la masse des électrons est négligeable. Donc les caractéristiques d'un électron. Les électrons forment le nuage électronique. Tous les électrons sont identiques même s'ils appartiennent à des atomes différents. يعني أن les électrons اللي كاينين في ذرة الليثيوم راه كيتشابهوا مع les électrons اللي كاينين في ذرة الكربون مثلا. الفرق فين كاين؟ الفرق كاين في العدد. مثلا الهيدروجين عندها الكترون واحد، الهيليوم عندها 2 ديال الالكترونات، الليثيوم عندها 3 ديال لي زيليكترون اكسيتيرا. دونك حنا غاديين دونك كل اتوم كتميز واحد العدد ديال الالكترونات، ولكن من حيث الا شفنا الالكترونات راه متشابهين في جميع الذرات. يعني الالكترون اللي كاين هنايا في ذره الهيدروجين راه بحال الالكترون اللي كاين في ذره الليثيوم، غير الفرق هو ان هذيك فيها 1 وهذه فيها 3. سي سو. alors les électrons ont une masse très faible, c'est-à-dire négligeable. La masse ديال les électrons il est négligeable حيت la masse ديال l'atome كامله كاينه مركزه في النوايو ديالها. Les électrons portent des charges électriques négatives. يعني هادشي قلناه. Chaque électron porte une charge électrique négative notée -E. La charge ديال الالكترون غنسميوها -E. وهاد E هادي ملي جبناها هاد E كتسمى لا شارج élémentaire. هي لا شارج او كنسميو الشحنه الابتدائيه. هي الشحنة الابتدائية. شنو هي الشحنة الابتدائية؟ هي شحنة أصغر دقيقة في الوجود اللي هي الإلكترون.
دونك هنايا الالكترون درنا له ناقص او، ما درناش لو او، درنا له ناقص او حيت لا شارج ديالو نيجاتيف. دونك او اي لا شارج اليمونتير سا فالور اي. هاد لا شارج اليمونتير هاد او هادي عندها واحد القيمه اللي هي 1.6 10 على بويسونس موان 19 كولوم. سي c'est-à-dire le coulomb وهي l'unité de mesure de la charge électrique، هي وحدة الشحنة الكهربائية. دونك هنايا غادي نحاولوا اننا نهضروا شويه على لا نوتراليتي دو لاتوم، او هنايا كنقولوا ان الذره متعادله كهربائيا. علاش الذره متعادله كهربائيا؟ نرجعوا لاتوم دو ليثيوم. كما قلت لكم من قبل، عندنا لو نوايو ديال لاتوم كيتكون من 3 اولا كيضم 3 ديال الشحن موجبه، و اوتور دو نوايو كاينين 3 ديال لي زيليكترون كيدوروا حولها. دونك عدد شحن موجبه قدو قد عدد شحن سالبه. هادشي علاش الذره كتكون متعادله كهربائيا. علاش متعادله كهربائيا؟ حيت قد الشحن موجبه قد الشحن سالبه، وهادشي غنعرفوه من بعد ملي غنبداو نحسبوا الشحن. دونك هنايا le nombre de charges électriques positives de son noyau est égal au nombre de charges électriques négatives de ses électrons. On dit qu'un atome est électriquement neutre. D'accord. Donc, on va passer à parler au numéro atomique. شنو هو النيميرو اتوميك؟ كيتسمى العدد الذري. شنو هو العدد الذري؟ العدد الذري هو عدد الشحن الموجبه اللي كاينين في النواه ديال الذره. هنايا بيان سور راه يكون هو نفس العدد ديال الالكترونات اللي كاينين في الذره، بيسكو الذره كتكون عندها عدد الشحن الموجبه كيساوي عدد الشحن السالبه. باغ اكزومبل هنا بالنسبه للليثيوم عدد الشحن الموجبه اللي هو 3 وعدد الالكترونات هو 3. دونك كنقولوا ان لو نيميرو اتوميك العدد الذري يساوي 3 وكنرمزوا له بزد. كون فوي هنايا احنا كنرمزوا له بزد. Donc هنا Z égale, on dit que Z égale 3 pour l'atome de lithium. وهو c'est le nombre de charges positives dans le noyau. هو عدد شحن موجبة في نواة الذرة، هو أيضا عدد الإلكترونات. الآن غندوزو نشوفو كيفاش كنحسبو la charge. Donc la charge du noyau est calculée par la relation. Donc Qn يعني la charge du noyau, Q noyau égale. دونك هنايا كما قلنا من قبل باغ اكزومبل بالنسبه للنويو ديال شحن ذره الليثيوم كتحتوي على 3 ديال الشحن موجبه، وكل شحنه موجبه او هذاك لي بارتيكول اللي هما اليمونتير الشحنه ديالتها كتساوي او. وبالتالي هنا شنو كنديروا؟ الا بغينا الشحنه ديال النواه كامله كنضربوا 3 في او. وبالتالي هنا اون جينيرال الا كان العدد الذري هو 4 راه غنضربوا 4 في او، الا كان العدد الذري هو 5 غنضربوا 5 في او. يعني اون جينيرال لا شارج دو نويو ايغالا زد فوا او. زد فوا او. On passe maintenant à comment calculer la charge des électrons. La charge des électrons est calculée par la relation suivante. Q électron, la charge des électrons égale Z du numéro atomique مضروبة في ناقص E لأن la charge des électrons négative. L'atome, la charge de l'atome أو شحنة الذرة. شحنة الذرة كنحسبو شنو كنديرو؟ كنجمعو شحنة النواة زائد شحنة الإلكترونات كتعطيني شحنة الذرة. شحنة الذرة Q1 plus QE égale 0. Il est toujours nul. شحنة الذرة دائما كتعطينا صفر. هادشي علاش كنقولوا ان الذرة il est électriquement neutre. il est électriquement neutre او متعادلة كهربائيا. الان on va passer à remplir ce tableau. باش نفهموا مزيان هادشي ديال الشحن غادي ندوزو نملؤوا هاد الجدول هذا. كون فو فايي هنايا غادي نحاولوا اننا نستعنوا بعده ذرات اللي هي الالومنيوم، لو فير، لو زنك، لو كويفر اي لو كلور. وغادي نحاولوا نملؤوا هاد الجدول اونصومبل باش نفهموا اكثر كيفاش كنحسبوا الشحن بالنسبه للذرات. هنا باش نفهموا اكثر هنا غناخذوا واحد ليكزامبل ديال لاتوم دوكسيجين. لو نوايو دوكسيجين contient 8 charges élémentaires كتحتوي على 8 ديال شحن ابتدائيه يعني شحن موجبه. autour du noyau هنا عندي
8 ديال لي زيليكترون. كون فو فايي هنا عندي 8 ديال لي زيليكترون في السحابه الالكترونيه. هاد لي زيليكترون وهاد لي شارج اللي عندي هنا في لو نوايو كاملين لا شارج ديالهم كتساوي او، كتساوي لنا لا شارج élémentaire او. داكوغ افيك ملي كنهضروا على لي زيليكترون كنرافقوها بلو سين موان، وملي كنهضروا على لي بروتون كنديروا لها لو سين بلس او بلس او. دونك هاد لي بروتون هادو ولا لي شارج بوزيتيف اللي عندنا، البوزيتيف اللي عندنا في النوايو لا شارج ديالهم هي بلس او، هاد او هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم، وهاد لي زيليكترون لا شارج ديالهم هو موان او، هاد او بيان سور هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك هنا شنو غنديرو؟ هنا غنحاولوا اننا نحسبوا الشحنه ديال هاد النواه كامله. الوغ الشحنه ديال النواه كامله شنو هي؟ هي الشحنه ديال بروتون واحد، يعني شارج اليمونتير وحده مضروبه في 8 اللي هي كتعطيني بلس 8 فوا او. والشحنه ديال الالكترونات كاملين اللي دايرين في هاد حول هاد النواه هي موان او، اللي هي شحنه الكترون واحد مضروبه في 8 غتعطيني موان 8 او. الوغ هذه درت الاكسجين. درت الاكسجين شحنه نواتها هي بلس 8 او، وشحنه الكتروناتها سي موان 8 او. داكوغ. الا بغينا نحسبوا الشحنه ديال الذره كامله شنو غنديروا؟ غناخذوا هاد كيو ديال لي زيليكترون وغنضيفوا لها هاد كيو لا شارج ديال النوايو، غنديروا كيو الكترون بلس كيو نوايو شارج ديال الالكترون بلس لا شارج ديال النوايو. يعني شنو غتعطيني؟ غتعطيني ناقص 8 او زائد 8 او. دونك غنجمعهم غنلقاو عندي عددا متقابلين اللي غيعطوني الصفر. هادشي علاش قلنا ان الذره متعادله كهربائيا، حيت لا شارج توتال ديال لاطوم كتعطيني زيرو، علما ان هاد 8 هادي راه هي زد بالنسبه للاطوم دوكسيجين. لاطوم دوكسيجين عندها زد كتساوي 8. دونك اون جينيرال كتعطيني موان زد فوا او بلس زد فوا او، كتعطيني زيرو على لا فان. Maintenant on va passer à remplir le tableau. Donc on voit هنايا شنو عندنا؟ عندنا le symbole de l'atome. On a l'atome Al c'est l'aluminium, Fe c'est le fer, Zn c'est le zinc, cuivre, Cl c'est le chlore, l'atome de chlore. On a le nombre de charges élémentaires du noyau. عدد الشحن الابتدائية في النواة، يعني هذوك الشحن اللي عندنا موجبة في النواة كم هو عددها، le nombre. Le nombre des électrons de l'atome، عدد إلكترونات الذرة. Le numéro atomique Z كم يساوي العدد الذري. La charge des électrons كم يساوي شحنة الإلكترونات. La charge du noyau أو شحنة النواة. Et la charge de l'atome يعني la charge totale أو الكتلة الإجمالية للذرة. نمشيو الآن بالنسبة للاتوم الأولى اللي هي ألومنيوم. هنا عطاوني معلومة حول لو نومبر دي زيليكترون دو لاتوم، يعني هاد الالومنيوم هادي كتكون من 13 الكترون، فيها 13 الكترون. دونك الا تخيلنا الذره كيفاش غتكون فيها 13 الكترون كيدوروا، غتكون النواه ديالها فيها 13 شحنه ابتدائيه موجبه. الوغ هنا الا بغينا نحسبوا لو نومبر دي شارج اليمونتير دو نوايو او عدد الشحن الابتدائيه الموجوده في النواه، راه هو نفس عدد الكترونات الذره اللي هو 13. اوسي هنا لو نيميرو اتوميك او العدد الذري سي اوسي ايغال 13، لان العدد الذري هو عدد الشحن الموجبه في النواه وعدد الالكترونات ايضا. لا شارج دي زيليكترون شحنه الالكترونات كما شفنا من قبل، شحنه الالكترونات كتكون هي سالبه، يعني عندي لو سين موان في عدد الالكترونات. عدد الالكترونات هو 13 مضروبه في لا شارج اليمونتير او. دائما لا شارج دو نوايو شحنة النواة دائما شحنتها موجبة، يعني دائما كنحط لو سين بلس بوزيتيف. وعندي لو نومبر دي شارج اليمونتير دو نوايو هو 13 وكنضربها في لا شارج اليمونتير او. لا شارج دو لاتوم شحنة الذرة. شحنة الذرة كنجمع هادو بجوج، شحنة الالكترونات زائد شحنة النواة، دونك كتعطيني موان 13 او
بلس 13 او. هذا عددان متقابلان كيعطوني 0. دونك شحنة الذرة هي 0. نمشيو الآن للاف او الفاغ. لو نومبر دي شارج إليمونتير دو نوايو. دونك هنا عندي معلومة وحدة سي كو لو نيميرو اتوميك زد هو 26. إذا عدد الشحن الموجبة في النواة غيكون هو 26. عدد الإلكترونات des électrons c'est 26 aussi. La charge des électrons moins 26 fois E. La charge du noyau c'est plus 26 fois E. ثم la charge de l'atome كنجمعو هادو بزوج كيعطوني عددان متقابلان. لا سوم ديالهم سي 0. نمشيو للزنك. عندي لو نومبر دي شارج إليمونتير دو نوايو سي 30. عندي 30 شحنة موجبة في النواة. عدد الإلكترونات بيان سور غيكون هو 30. Le numéro atomique au Z égale à 30 aussi. La charge des électrons, c'est moins 30 fois E. La charge du noyau, c'est plus 26 fois E. ثم, la charge totale de l'atome, c'est 0. عندي le cuivre, la charge des électrons عندي هي ناقص 29 E. دونك من هاد ناقص 29 كنستنتج ان عدد الالكترونات هو 29 29. الوغ دونك النومبر دي زيليكترون سي 29. دونك شحال عندها من شارج اليمونتير في لو نوايو بيان سور غادي يكون ايغال او نومبر دي زيليكترون غتعطينا 29 aussi. Et le numéro atomique c'est 29 aussi. La charge du noyau c'est plus 29 E لأن عندي 29 شحنة ابتدائية موجبة في النواة. Et enfin la charge totale de l'atome c'est 0. Pour le chlore عندنا 17 électrons. Donc le nombre des électrons c'est 17. Le nombre des charges élémentaires dans le noyau c'est 17. Le numéro atomique c'est aussi 17. La charge des électrons c'est moins 17 fois E, la charge élémentaire. Plus, pour la charge du noyau, c'est plus 17 fois E. La charge de l'atome, c'est la somme égale à 0. Donc, voilà le tableau.